السلام عليكم. هاوليك الحسون، فرخ الحسون اللي روضناه مؤخرا، واللي شاف الفيديوهات السابقة يشوف كيفاش كان وكيفاش دوكا راهو، ما شاء الله. هاوليك شيئا فشيئا بدا يتروض. هاوليك ما شاء الله، هايليك ما شاء الله. شوف هو تعود على يد الإنسان، الله يبارك. شوف هيا راح دوك يولي يرقد معانا، نطلقوه يرقد معانا ما شاء الله. شوف يقول لي نحي يدك. هيا كل. نغلق له. ديك يخبط لي في صبعي يقول لي نحي يدك. الله يبارك ما شاء الله. هيا هاكل، الله يبارك. نعمة سبحان الله. هذه لعشاق الحسون اللي حب.